السلام عليكم، مرحبا بكم في vlog جديد. Okay. Llegaron a Barquilla. Licky, yeah, licky. I know you feeling freaky. المهم، عارفه راسي تعطلت عليكم بزاف، ما ديوهاش على هاد الروينه اللي اللور. دابا نجمع البيت. نكذبش عليكم، هاد الايامات واخا normalement كلشي عنده العطله، ولكن انا اصلا عندي ديما العطله، يعني تقريبا كنفيقش بكري. باش نكون معكم صريحه، ما كنفيقش بكري. واليوم فيقاتني غير زينب، بقات تعيط تعيط تعيط. شويه عندي للدار، بقات تصوني تصوني تصوني، كنصحابها ماما. توقيلا ماما زعما خرجات وجات وبقات تصوني بالعاني باش زعما نوض نحلها ونفيق، وانا عارفه ماما زعما عندها السوارت. عاد عرفتها زينب مسكينه بقات فيا. انا غادي نوريكم des articles vraiment واعرين خديتهم من عند le site Shein. غير نجمع البيت ونوريهم لكم، parce que vraiment واحد الكسوه vraiment فنه. المهم، بالنسبة للبنات اللي بحالي عاوتاني تضرني هنا او وخاصني ندير الماكياج في هذا الوجه باش نصور شي فيديو الانستغرام، follow me on Instagram. صافي، هادشي اللي كاين، نجمع البيت. ما عرفتش علاش من قبيلة وانا نصور وما باش نصور لكم داكشي، في الاخر لقيت كلشي ما تحطش. ما كنحملش نكون نصور وشي واحد كيطلع. غنسدو واحد شويه، perfect. المهم، هذه هي الشده اللي صورت لكم اليوم في الانستغرام ديالي. دخلوا الانستغرام باش تلقاوها، normalement غادي نكون لحتها. كتجي vraiment زوينه، مغطيه، تغطيها من التحت وتغطيها، مغطيه من التحت زعما من القدام ومغطيه حتى من اللور. بالنسبة للبنات اللي كيعجبهم داك style بحال هاد style زعما حجاب. صافي، هادشي اللي كاين. دخلوا الانستغرام ديالي غتلقاوني حاطه كيفاش درت لهاد الشده. واخا صافي بدات تخسر، لا صافي نقاد. المهم، غتلقاوني كيفاش درت لكم هاد الشده. بالنسبة للزيف خديته من عند Online Turkish Shop، بدلات السمية دارت عالية Online Shop ولا عالية Turkish Shop، المهم ما عقلتش. التوب ديالو vraiment زوين، شوفوا البنات، vraiment زوين. ما عرفتش شنو هذا، واش تخاب ولا المهم شي حاجة بحال هكا، ما عقلتش. وخديت من عندها واحد اخر، هاد le vert، ماشي نفس الثوب، هذا شوية كيبين. نخلي لكم التصويره ديالي فاش كنت لبستو هنايا. صورت صراحة بزاف ديال التصاور، المهم غادي نخليهم لكم هنايا. زوينين زيوفا، vraiment زوينين، qualité parfaite، ما عندي ما نقول. وخديت هذا حتى هو، هذا اللي مازال ما لبستوش. ان شاء الله غادي ندير لكم شي فيديو، ضروري ما ندير لكم فيديو حتى هو عليه في الانستغرام. هذا حتى هو déjà درت عليه جوج ديال اللفات في الانستغرام، دخلوا شوفوهم. وصافي، دابا غادي نوض باش نوريكم شنو خديت من Shein. شكون اللي يلا جمع حوايجو وعاود رونهم؟ me. المهم، اول حاجة وصلتني جاتني في هاد الكرتونه ديال الصباط، صباط bien sûr عجبتني. المهم زوينه، تقدروا تبقاو حاطين لكم déco. انا اصلا صبابط زعما كنت نعاود نستعملهم. هادي زوينه، هادي vraiment عجبتني، فيها ال marbre، عجبتني. المهم، كما قلت لكم le site هو Shein. اول article هو هاد les bottes، bottes طالعين تاع الفوق. الثوب ديالهم لما خفت نكذب daim. انا غادي نوريكم مزيان كيفاش تيبانو. الثوب ديالهم daim، oui، فيهم سلسلة من هنايا bien sûr باش تزيروهم، وطالعين من الداخل سخان. غنشوف واش تقدروا تشوفوا. alors من الداخل voilà ال tissu اللي فيهم من الداخل، ومن برا daim. تيجيو vraiment زوينين. وال talon، خديت talon اللي تقريبا شوية عالي، شوية يعني عالي. المهم، وبالنسبة le haut، وسمحوا لي كندير لكم بحال هكا. بالنسبة le haut، حاطه هاد المراية هنايا. اي الفوق خديت جوج ديال les trucs، المهم deux hauts. خديت هذا هو الاول. داكشي علاش انا خديت الصراحة هاد les bottes اللي غادي يجوني حتى مع اللبسه الثانية. نتوما غادي تشوفوا اللبسه الثانية هي كيفاش دايره. زعما c'est pas la peine انني نلبس فوقهم شي حاجة اخرى ولا لتحت، surtout بانني اصلا هادو ما غاديش تجي معاهم شي حاجة لتحت. الزيف شوية جا pas mal. فيهم الجيب؟ non، ما فيهمش الجيب، واخا كيبان بحال فيها الجيب. المهم، كتجي بحال هكا. انا je pense un blazer بحال هذا، الحاجة الوحيدة اللي غادي تجي معاه هي des bottes. طالعين حتى الفوق. حيت sincèrement انايا ما غاديش نلبس زعما شي حاجة طويلة حتى لهاد الدرجه. شوفوا راه حتى الركبة مع السروال ونلبس des bottines ولا ما غاديش تجي زعما فيها شي حاجة اخرى، mais باش زعما تجي اللبسه un peu زعما شوية زوينه، شوية عاطيه العين، راكم فهمتوني بغيت نقول. خديت معاها هاد les bottes، وهانتوما كتشوفوا جات vraiment لبسه زوينه. تريحتي ديري رجل فوق رجل غادي يبان، ما تخافيش. المهم هذا تا هو من عند Shein. انا غادي نقرب لكم باش تشوفوا les détails كيفاش دايرين. وفيه هاد détail هنايا في les manches. المهم عجبوني vraiment اللبسه بحال قلتي شتو. surtout بالنسبة للبنات اللي دايرين الحجاب، ها انتي خديتي لبسه وحده ولا زعما article واحد ودرتي به لبسه كامله، وجات vraiment top. et سباط bien sûr. انا غادي نوريكم دابا اللبسه الثانيه. هاي اللبسه الثانيه، une robe vraiment زوينه، عجبتني، ما لقيت ما نقول. المهم une robe vraiment زوينه، الثوب ديالها ما عرفتش كيفاش غادي نقول لكم. هانتوما تشوفوا مزيان الثوب كيفاش داير، شفت كيفاش تيجي. عاد فيها bien sûr التحتية هادي وسط لنا. هي بصراحة شوية مبرده، surtout من هاد الناحية من الكمام، يعني ضروري ما تلبسوا فوق هاد الجاكيت. انا دابا غادي نجرب مع هاد الجاكيت ديال ال cuir ونشوف كيفاش غادي تجيني. شبان ليكم؟ ما عرفتش دابا المشكلة هاد اللبسه باغا نلبسها انايا مازال، فهمتوا؟ والله ما كرهت نتشاور معاكم وتقولوا لي اه ولا لا ولا، ولكن بين هاد الفيديو ما عرفت حتى نكون انايا مشيت خرجت. المهم ما علينا، جاتني ça va. what do you think؟ بالجاكيت ولا بلا جاكيت؟ je pense باقي نخليها غير الجاكيطه محطوطه. bien sûr ان شاء الله je pense نهار غنكون خارجه غادي ندير لكم un vlog ان شاء الله، ولكن مع هاد اللبسه هاد الفولار ما جاش مع هاد الجاكيت. انا هادشي تيبان ليا هنا تيبان لك في شكل، هنا كتبان ليا زوينه، هنا كتبان مازال زوينه، ما عرفتش. والمهم ما تنساوش تستعملوا الكود ديالي ام 15 باش bien sûr نقص لكم 15% من les achats ديالكم، وغتلقاو les liens ديال هاد la robe bien sûr وديال les bottes وديال شنو وديال ال blazer. oui، غتلقاو les liens ديالهم كلهم لتحت. ولا كنتو باغيين تاخذوا اي حاجة ماشي غير هذا discount code، coupon code راه كيخدم على كلشي، ماشي غير على زعما هادو، اي حاجة بغيتو تاخذوها من le site. وحاجه اخرى بالنسبة للبنات اللي مازال كيقولوا لي كيفاش نقدروا نشريو من le site، راني déjà حطيت لكم une vidéo على كيفاش تشريو من les sites chinois، كيفاش تشريو من les sites chinois. غادي نخليها لكم في هاد le i هنايا، و bien sûr حتى تكملوا la vidéo تقدروا تبطلوا على le i، غادي يخرجوا لكم les suggestions اللي انا دايرة لكم تما. اوف، شوفوا la lumière شحال كتلعب في الوجه. شوف شوف، كلشي خضاع، كلشي عرفتو، الموت الموت البوت ديال البرد. where's my phone ولا كنصور به؟ يعني المهم انا يعني ما تنحملش نمشي نجيب شي حاجة ونحطها في شي قنت وما نعقلش فين حطيتها، وانا زعما راني حاطه كلشي حدايا والبرد. المهم اول حاجة غادي ندير هي bien sûr غادي نمسح عينيا من ال make up. okay، غادي نستعمل هاد ميك اب ريموفر من مية، زوين الصراحه، زوين زوين. انا يعجبني ما محلول، جاني شحال محلول، ما محلول، عجبني الصراحة بزاف. alors البنات خصكم تعرفوا واحد القضية، انكم surtout البنات اللي كيماكيو عينيهم بزاف، ال démaquillant اللي غادي ديروا لعينيكم ماشي هو ال démaquillant اللي غادي ديروا لوجهكم، surtout العينين. صراحة بجوج، ما غاديش نكذب عليكم، صراحة بجوج. مهم ال démaquillant اللي ديروا لعينيكم يكون مزيت، la base ديالو à l'huile بحال هكا، وال démaquillant اللي غادي ديروا الوجه ديالكم اللي غتمسحوا به ال fond de teint يكون عادي، ما يكونش ديال الزيت، العكس. d'accord باندا. واخا تعياو ما تمسحو، surtout ال mascara، و surtout كنتو بحال هكا شي événement ولا شي خريجة درتو فيها المكياج كيما انا دابا دايرة، عرفتي راه فين ما كندير القطن في عيني كيخرج ضروري. يعني ضروري ما تغسلوا مازال في الاخر عينيكم. لا حق الله. واحد الحاجة اخرى c'est que قلتها لكم، حاولوا ما امكن انكم ما ديروش المكياج. والله الا البنات حاولوا ما امكن انكم ما ديروش المكياج، حيتاش المكياج كيفاش غادي نشرح لكم، ماشي غير ما تاثرش غير على la peau ديالنا، كيأثر على la peau ديالنا وكيأثر حتى على الجسم ديالنا من الداخل. كيولي surtout بنات اللي كيكثروا المكياج بزاف، كاينين شي بنات اللي ما كيستغناوش عليه vraiment، كاينين شي بنات اللي يوميا خاصهم يديروا المكياج، ما بزاف لا واه ماشي عاوتاني يوميا، ولكن vraiment حاولوا، نقول vraiment بزاف حاولوا البنات تقللوا من المكياج، ما ديروهش يوميا، راه c'est pas bien لا لوجهكم لا للصحة ديالكم en général. غادي نمشي دابا البنات وغادي نهز démaquillant ديالي هذا، انا vraiment زوين، عاجبني. كان عندي واحد اخر ولكن هذا عجبني بزاف. ما عرفتش انا واحد غادي ندير لكم دابا على حسب شنو زعما ندير، والله ما عرفتش. المهم غادي ندير هذا عاوتاني باش زوين، c'est que فيه ديك القضية ديال كيتسد، هو دابا مسدود واخا يتورك ما يتوركش، parce que حتى بعض المرات فاش تبغي تخشيه في ال sac كيتلصق مع شي حاجة ولا ce qui fait كيلصق محلول مكبوب ليك. انا en général صراحة كيعجبني ندير زعما ma routine قبل ما نعس في الدوش، ولكن دابا حيتاش كنصور ما عنديش كيفاش ندخل الضو، ندخل التليفون فين غنحطهم فين هذا، قلت نديرهم ليكم في بيتي. eh oui، انا درت لكم ma routine du soir تقريبا. وصراحة فاش كنكون دايرة un maquillage بزاف كان نحاول ندير un gommage لوجهي بالليل وكنحاول ندير حتى un masque، ولكن اليوم صراحة I'm tired، I'm so tired، عيانه ديال بصح، ما غاديش ندير gommage. واصلا gommage ما غاديش نديرو parce que pas longtemps درت un gommage، ما يمكنش ديري le gommage عاد شحال من مرة في السيمانه. كنهضر على gommage نيت، ما كنهضرش غير على دغيا دغيا. gommage نيت هو اللي ça dure من 8 حتى 12 دقيقه، كتولي حل المسامات ديالك وكتنقي vraiment la peau ديالك، كتنقي la peau ديالك مزيان من الوسخ، كتنقي la peau ديالك من les points noirs. هذا هو ال gommage اللي كنهضر لكم انايا عليه، اللي خاصكم ديروه مرة في السيمانه. اما فاش زعما كتبغي ديري دغيا دغيا gommage، دابا ما تتسماش gommage. مهم انا دابا كندير هاد ال toner، عندي صراحة من شحال هادي زوين، tea tree. تقدروا تستعملوا اي toner، tonique سميتهم، زوينين صراحه، زوينين، ضروري ما ديروا toner. المهم انا هنا هذا هو باش غادي نغسل الوجه ديالي دابا من عند Uriage. هذا ما فيهش دوك الحبيبات بحال الصابون اللي استعملت الصباح. المهم بارك على la peau ديالي parce que كثرت عليها الصباح، وهاد la semaine déjà درت gommage، alors بلاش. واصلا كنديرو تقريبا كل صباح هذاك الغسول، هذا هو اللي كندير بالليل. غسلت وجهي البنات. اخر حاجة جبت الماء، ضروري من الماء البنات، you have to stay hydrated. هذا هو ال produit اللي هضرت لكم عليه، جا صفار راه ما تيبانش مع الضوء، هو هذا. المهم سميتو FEG، vraiment واعر، c'est un traitement ديال 2 mois، تبقاو متبعينو كل ليلة قبل ما تنعسو ديروه. لا نسيتي ديريه بالليل، غدا في الصباح ديريه، ماشي مشكل. انايا غادي نديرو دابا، و vraiment هانا دابا شفاري غاسلاهم مزيان، شوفوا vraiment كيفاش تيبانو، يعني تبان لكم كاينين الصفار تبارك الله. وان شاء الله غادي نحط، المهم ان شاء الله غادي نحط واحد la photo ديال comparaison ما بين الشفار القدام، شفاري زعما كيفاش كانوا والشفار دابا كيفاش ولاو، parce que vraiment كاينه واحد la différence كبيره. شوف، وهادشي مازال غير زعما في الكاميرا، ماشي شي كاميرا، غير front camera ديال التليفون ديالي. المهم voici كيفاش نابليكيه، كديري juste مرة واحده، c'est pas la peine انك تبقاي à chaque fois. تيبانش ليا. هاد العين مسكينه محقوره، هاد العين ما كنقدرش نغمضها ونشوف بها مزيان. اخر حاجة تسالي بها هو الماء ورد for sure. المهم، علاش دابا دايرة الماء ورد؟ ما عرفتش، كنت déjà قلت لكم في la story، فاش كنت نحس براسي بحال سخونة بزاف، بحال طلع لي الحراره، بحال ما عرفتش، كنبغي ندير الماء ورد. وفاش كنكون عادية كنبغي ندير زيت ارغان ولا coconut oil ولا زيت جوز الهند. هذه la routine ديال الزربه، la routine ديال كنكون vraiment زعما عيانه، هادشي اللي كندير. يا cheveux attachés تهبل لي الغاشي. سيس سيس سيس، رجع رجع رجع، سمعوا هادي.